السلام عليكم المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نقدم معكم طريقه تحضير المخنفر، داير بحال شكل بغرير، هو بطريقة واحدة اخرى، تقريبا نفس المقادير تقريبا، كاين شي حاجة ما كايناش في بغرير. المهم غنذكروا معكم المقادير المشاهدين. عندي جوج كيسان د العنبه ديال الفرص الرطب، عندي جوج كيسان د العنبه ديال السميده الرقيقة، عندي شوية د الملحة، عندي خمارة حمراء، عندي سكر فاني وحده، عندي جوج معالق ديال الخميره المعجونه، عندي معلقه ديال السنيده، عندي 3 الكيسان ديال الماء، يكون شي شوية دافي، ما يكونش سخون بزاف وما يكونش بارد. هانتوما المشاهدين درنا الكاس الاول ديال السميده، هذا الكاس الثاني غادي نديرو فرص، نديرو داك المعلقة ديال السنيده، باش كيتحمر اخوتي. نديرو داك الفاني، السكر فاني، غادي نديرو قبيصه ديال الملحة، هادشي اللي كاين اخوتي. غادي نديرو الماء، نديرو الخميره، غادي نخليو الخماره الحمراء حتى التالي المشاهدين. دابا غادي نخلطو هادشي مزيان باش غادي نرجعو نديروه في ال mixeur باش يتطحن بحال البغريره المشاهدين، ونرجع معاكم. هانتوما المشاهدين غادي نطحنو دابا ونرجعو معاكم. هانتوما المشاهدين من بعد ما اختمر كيتضاعف الحجم ديالو. عندنا الزويته مخلطه رومية وبلديه، قيمت واحد نص زلافه وصافي. هادشي باش غادي نطيبوه غير بالزيت. ها هو ملي كيطيب المشاهدين كنبقاو نديرو الزيت هكا من الفوق. ها هو عندنا في المقله طايب، من يوجد ان شاء الله نشاركوه معكم. كتبقى كديروا الزيت هكا باش كيتحمر. هادشي اللي كاين اخوتي المشاهدين ديالنا. دابا هو المخنفر ديالنا وجد وحطيناه هنا. دابا غادي ان شاء الله ها درنا وضعنا العسل هنا. اللي بغى يدير العسل اخوتي على حسب كل واحد، كاين اللي مريض، كاين اللي هذا اللي ما كيبغيش العسل، نقطعو غير بحال هكا ونديرو غير هكا وحيده. ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي، ها انتم المشاهدين ديالنا. راه جاو عندنا العائلة، كبروا بينا وجاو لعندنا، الله يكبر بيهم، الله يوقف معاهم، نردوا لهم ان شاء الله في ساعة الخير المشاهدين ديالنا. تبارك الله على سميه. مرحبا بكم كاملين المشاهدين ديالنا والمتتبعين. يلا السلام عليكم، فيديو الجاي ان شاء الله.